الله اكبر، اللهم صل على النبي. يا حلاوتك يا جميل، عمال ليه ننشف زي الست اللي نشفت جوه دي؟ خساره خساره في اهل العروسه يا اخويا، كده مناخيرهم فوق كده في السماء، وطعم كده كلامهم سايح كده ونايح زي طعم السمنه بتاعت الاوتيل اللي هنا ده، رخمين قوي. لحقتي تقلبي؟ ده انت اللي مختاراه. ما هو ده اللي مسكتني كده. انت ساكته؟ اه ساكته. العريس العمر ده يا خلاص يا ناس، عريس عريس. مين ده؟ يا امي اختك المصونه. إيه؟ عريس عريس بت. إيه؟ انا مش قلت لك بلاش العريان ده يا بت قبل كده؟ في ايه يا دينا؟ احنا فرح يعني، ما تفكيها شويه. وبعدين تعالي شوفي عروسه اخوك يعني لابسه ايه. عروسه اخوها لابسه ايه؟ لابسه ايه عروسه اخوها؟ كورنيش مفتوح رايح جاي يا برنس. كورنيش مفتوح رايح جاي يا برنس.